هل حدث أن تكون التحاليل طبيعية والتستوستيرون طبيعي ولا يوجد سكر أو ضغط، ومع ذلك يفشل الأداء في وقت العلاقة؟ هنا كثير من الرجال يظنون أن المشكلة غامضة أو خطيرة، لكن المفاجأة أن الجسم أحياناً لا يفشل بسبب نقص في التحاليل، بل بسبب إشارات خفية تحدث قبل العلاقة بدقائق. هل يمكن أن يكون كل شيء في التحاليل طبيعياً ومع ذلك يفشل الأداء الجنسي؟ الإجابة نعم، وهذا يحدث مع رجال كثيرين أكثر مما تتخيل. الرجل يذهب للطبيب، يعمل تحاليل السكر، الدهون، الهرمونات، التستوستيرون، والنتيجة مطمئنة. ثم يعود لنفس السؤال: إذا كان كل شيء طبيعياً، لماذا يحدث الضعف في اللحظة المهمة؟ وهنا تبدأ المشكلة، لأن الأداء الجنسي ليس رقماً واحداً في ورقة تحليل، هو تعاون بين الدماغ، الأعصاب، الأوعية الدموية، الهرمونات، النوم، المزاج، والعلاقة نفسها. بمعنى أبسط، الانتصاب لا يبدأ من العضو فقط، يبدأ من الجهاز العصبي. تخيل أن الجسم قبل العلاقة يدخل في حالة اختبار. الرجل يبدأ يراقب نفسه: هل سأفشل؟ هل سيتكرر ما حدث آخر مرة؟ هل أنا طبيعي؟ هذه الأسئلة تبدو نفسية، لكنها تتحول داخل الجسم إلى إشارات جسدية حقيقية. وعندما يزيد القلق، ينشط الجهاز العصبي المسؤول عن التوتر. الجسم يتصرف كأنه في موقف خطر، لا موقف قرب وراحة. في هذه اللحظة، تدفق الدم والتركيز العصبي المطلوبان للأداء قد يتأثران. والمفاجئ أن أول تجربة فشل عابرة قد تصنع دائرة كاملة: خوف من الفشل، ثم توتر، ثم ضعف في الأداء، ثم تأكيد للخوف. ومع كل مرة يصبح الرجل يدخل العلاقة وهو مستعد للمراقبة بدل الاستمتاع. ولكن هذا لا يعني أن المشكلة في رأسك فقط. هذه عبارة ظالمة وغير دقيقة. القلق والتوتر والنوم السيء والعادات اليومية كلها تؤثر على الجسم فعلاً، حتى لو التحاليل تبدو طبيعية. إذا كان هذا النوع من المواضيع يهمك، اشترك في القناة، لأننا هنا نشرح الطب بهدوء وبدون تهويل، ونفكك المشكلة كما تحدث فعلاً داخل الجسم لنفهمها ونضع الحلول. الأغرب من ذلك أن بعض الرجال تكون لديهم رغبة طبيعية في أوقات معينة، أو انتصاب صباحي، أو أداء جيد عند عدم وجود ضغط، لكن عند العلاقة يحدث الفشل. هذه علامة مهمة. المشكلة قد تكون مرتبطة بالسياق، لا بخلل عضوي واضح. وهنا اسأل نفسك: هل المشكلة تحدث دائماً، أم تظهر فقط عندما تكون مرهقاً، متوتراً، أو خائفاً من التقييم؟ اكتب في التعليقات: هل لاحظت أن الأداء يتغير حسب الحالة النفسية أو النوم؟ هناك عامل آخر لا ينتبه له كثيرون: النوم. ليلة نوم سيئة قد تقلل الطاقة، التركيز والرغبة، ومع تكرار السهر يصبح الجسم في حالة استنزاف. التحليل قد يكون طبيعياً، لكن الجهاز العصبي مرهق. ثم تأتي العادات اليومية: التدخين، قلة الحركة، زيادة الوزن، الكحول، والجلوس الطويل. هذه الأشياء لا تظهر دائماً كرقم مخيف في التحليل من أول مرة، لكنها تؤثر تدريجياً على الأوعية الدموية، اللياقة، والثقة الجسدية. ولا ننسى الأدوية. بعض أدوية الضغط، الاكتئاب، القلق، أو أدوية أخرى قد تؤثر على الأداء عند بعض الأشخاص. لذلك لا توقف دواء من نفسك، لكن أخبر طبيبك إذا لاحظت تغيراً واضحاً بعد بدء دواء جديد. فما الحل العملي؟ أولاً، لا تقيس رجولتك من موقف واحد. فشل مرة أو مرتين لا يعني مرضاً. المشكلة تستحق التقييم عندما تتكرر وتسبب ضيقاً واضحاً. ثانياً، راقب النمط. هل يحدث الضعف فقط مع القلق، أو بعد السهر، أو بعد ضغط العمل، أو بعد خلافات؟ هذه الملاحظات أحياناً أهم من التحليل نفسه.
ثالثاً، أصلح الأساسيات لمدة 3 إلى 4 أسابيع. نوم منتظم، مشي أو رياضة خفيفة، تقليل التدخين، تقليل الكحول إن وجد، والتوقف عن مشاهدة المحتوى الذي يصنع مقارنة أو ضغطاً ذهنياً. رابعاً، خفف فكرة الاختبار. العلاقة ليست امتحان أداء. كلما راقبت الانتصاب أكثر، زادت فرصة أن يخرج الجسم من حالة الاسترخاء. خامساً، إذا المشكلة مستمرة، راجع طبيب ذكورة أو مسالك، ليس فقط لطلب تحاليل جديدة، بل لتقييم الصورة كاملة: الحالة النفسية، الأدوية، القلب والأوعية، الهرمونات ونمط الحياة. الخلاصة: التحاليل الطبيعية لا تعني أن كل العوامل سليمة. أحياناً المشكلة تكون في التوتر، النوم، العادات، الأدوية أو دائرة الخوف من الفشل. وكلما فهمت هذه الدائرة مبكراً، كان التعامل معها أسهل وأهدأ. إذا استفدت من الفيديو، اضغط لايك واشترك في القناة، واكتب في التعليقات: هل تعتقد أن التوتر وحده قادر أن يغير أداء الجسم بهذه القوة؟